des investisseurs dans le secteur de l'industrie automobile qui sont venus nous voir parce qu'ils ont entendu ou lu dans les médias des opportunités du secteur de l'automobile d'investir dans des projets, qu'il y a les écosystèmes, qu'il y a... Alors aujourd'hui, nous sommes ici présents avec mes confrères du secteur de l'industrie automobile, M. Madir de l'association de la protection du consommateur, qui aujourd'hui ne sont fiers que celle-ci, et nous en avons fortement. Et également, il est très de 20 à 25% de croissance annuelle depuis le plan d'accélération industrielle. Les industries du secteur à développer des nouveaux métiers, la compétitivité et en même temps accompagner les mises en place de normes, de standards. On était, l'AMICA avait une présence locale et Kenitra avec des structures d'animation, des animateurs et toutes les entreprises du secteur, 120 membres équipementiers et plusieurs adhésions en place en termes de mesures, en termes de stratégie sur le foncier, la formation, de taux d'intégration et 1 milliard d'euros d'achats par an, industriels, équipementiers. Et le constructeur nous dit, au Maroc, nous étions 2013 75 000 emplois, 2015 nous étions... Et l'export, aujourd'hui, nous avons 25% à peu près de croissance annuelle à l'export. Cette année 2016 بدينا واحد الاستراتيجيه لقينا في السوق عاوتاني هنا في المحلي ديال الاجزاء كانت واحد لونكيت واحد التحقيق ولقينا الاغلبيه ديال الاجزاء اللي كاينه في السوق اليوم رائجه اللي هي غير صالحه للاستعمال، وهذا واحد الخطر كبير على جوج، خطر على المستهلك وخطر على القطاع الصناعي. المستهلك اللي غيستعمل الاجزاء ديال بحال لي فران باش تفك السياره ولا اجزاء اللي هي عندها على السلامه ديال السائقين ضرر مباشر اللي هو كيقدر يدير الوفاه. وهو هادشي اللي كتشوفوا ستاتيستيك اللي عندنا، احصائيات اللي عندنا في الحوادث ديال الطرق في المغرب، هو راه ماشي غير السائق، هو ملي كيكون السوق عامر بالاجزاء غير صالحه للاستعمال وغيديرها ونديروها في النوتوكار، نديروها في النوتوبيس، نديروها في الكاميون، نديروها في الفواتور، النتيجه راه هي واضحه. كيفاش وصلت هاد الاجزاء للسوق؟ لقينا بلي كاين لو سيستيم، كاين واحد السيستيم كبير ديال لي فرود، لو كونتورنمون، كاين مختبرات عندنا، وهذوك لقينا اللي هما المستوردين الكبار اللي هما شدوا السيستيم وخداو التصرفات ديالهم وكيتصرفوا عمرهم. كاين اللي عمرهم ما دازوا كاع من المختبر، كيجيبوا كيستوردوا اش كيمشيو كيجمعوا لي ديشي من المعامل في العالم كله اسيويه وكيجيبوهم هنايا وكيدوزوا بلا كونترول وكيوصلوا عند المستهلك. لا مستهلك السلامه ديالو راه النتيجه كتشوفوها، عندنا 10% 10 مرات اكثر من الوفيات من الدول الاوروبيه. وعندنا المستثمرين ديال القطاع ديال الصناعه اللي هما مغاربه كانوا 40 راكم كتعرفوا، اليوم بقاو 7. اذا عندنا ازدهار ديال القطاع ديال الصناعه في السيارات، ولكن المغاربه بلاصتهم غادا في اتجاه ديال الصفر. من 40 كانوا 7، نتوما راه عارفين كانوا معامل ديال لي بنو، كنا كنصنعوا لي بنو دابا كنسولدوهم، كنا كنصنعوا لي زامورتيسور دابا كنسولدوهم، كانوا معامل المغاربه ديال لي غادياتور دابا راهم حبسوا، كانوا ديال لي سانتور دو سيكوريتي. الغرض ديالنا هاد السبعه اللي كاينين ديال المعامل الصناعه الكبرى هما دابا بداو كيخدموا يستثمروا مع الشركات بحال غونو، بغاو ياخذوا الفرصه ديال بيجو سيتروين، باغيين يديروا شراكات مع مجموعات عالميه باش حتى هما يديروا الانفستيسمون ويزيدوا القدام. وملي بغاو ينطلقوا يلقاو راسهم محاربين بهاد اللوبيات ديال المستوردين اللي هما ماشي مستوردين اللي هما عاديين كيخدموا في السوق، اما هذوك المستوردين العاديين اللي يوقعوا هذا اللي دار هاد لي بروسيدور جداد.